تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شكون شاء هو هذا الله. الوزير؟ اش بغى يكون اذا كان صاحب الجلاله اللي هو ملك البلاد كيخرج تيعنق الشعب وتيعنق الناس وتيمد لهم يدو كيسولهم هاد الناس؟ عندهم مريض وما عندوش امكانيات انه يداويه. انسان راجل تيفيق الصباح بكرامته وما عندوش باش يفطر ولادو ولا غديهم. واحد فنان عيط ليا، قلت له غادي تجي تصور معايا واحد المساله. جا عندي قال لي، قلت لي علاش تعطلتي؟ قال لي سعيد انا فقت عندي 7 دراهم في رجلي في جيبي. قال لي كاين جوج الحالات، يا اما نشري لوليداتي الفطور يا اما نجي في طاكسي. ما تنعممش، كنقولش كل شيء خايب، كاينين الناس، كاينين الوزراء اللي تيقوموا بالدور ديالهم كيخدموا، كاينين الناس اللي باغيين يخدموا هذه البلاد، باغيين يخدموا هذا الشعب. كاينين الناس حنا ماشي بغينا نظلموا الناس، حنا تنقولوا يا ربي ما تكونش عندنا بحال هذه الحكومة اللي حنا شديناها، بغينا تكون عندنا حكومة اجمل والطف وناس اللي كيخموا، وحنا للاسف ربما اسوء. كاينين شي وحدين اللي هما أنا وجهة نظري. لا، تيقول لك بعض الخطرات ان la réalité dépasse la fiction، يعني بعض الخطرات الواقع كيفوت الخيال. وفعلا حنا حاولنا نصوروا هذا الموقف ديال الكاريان والظروف ديالهم، والله ما قدرنا، حيت tellement خايبة كون ما تقدرش تصور. علاش راه خصك تعيش باش تشوفها، خصك تعيش باش تحس بها.